اصلا ما كنتش نصور، على بالكم كنت نصور لكم في فيديو، صورت لقيت كانت شوية ظلمه ما تبانليش، وانا حطيت روحي اني صورت، انا ما صورت والو. واش نقول لكم دوكا، صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس مهنيين. انا حبيت انا نحط لكم فيديو، انا هنا في جامعة سطيف، جامعة سطيف الهضاب، كنت نقرا هنا، وحبيت نحط لكم فيديو عليها دقيقة يفوت الغاشي ونكمل. عليا الحال. صح كله بالكريم والخير. نتم هذا الفيديو، نعاود لكم فيديو اخر ان شاء الله. كنت نصور في فيديو بصح ما صورتوش كامل، ما كنتش نصور اصلا، حطيت روحي نصور. باذن الله حنعاود لكم فيديو، نعاود لكم الفيديو ان شاء الله. هذه الكلية الجو راهو تحفة تحفة. قلت أنا نستغل الفرصة في هذا الجو نصور لكم شوي. شوفوا الثلج، ياي توحشت الجامعة ومع هذا الجو، والله غير توحشت. بربي ان شاء الله دوك نزيد ندير لكم فيديو اخر. يعني صورت لكم حوالي واحد 5 دقائق والله اكثر، بصح ما كنتش نصور.